السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ معكم بصفحة ندير صلي وسلم على رسول الله. راح ندير هنا تشارك. قلت نشارك معكم الوصفة. راني دايرتها ديجا من قبل، نعاودها معكم. عندي هنا كيلة تاع الزبدة أو مارغرين ذايبة، كيلة كاين اللي عندك حبيتي تكيلي به كيلي به. عندي كيلة تاع الزيت. هنا هذه الوصفة ناجحة يعني 100%، يعني أنا جاني نشارك معكم وصفة مش ناجحة. فوالا كيلة زيت، كيلة نتاع الحليب، هذه الوصفة تاع العجينة السحلية، وطبعا قرصة الملح وملعقة تاع الفاني. ملعقة تاع الفاني ونخلط كامل هذو مع بعض. نخلطوهم مع بعض. عجينة هذه تاع الشرك، العجينة السحرية بزاف هايلة. انا كنت من قبل شاركت معكم وصفة تاع العجينة التقليدية تاع الشراك اللي هي غير بالسمن يعني، وهذه ولزوج ناجحين، ولكن الاختيار حبيتي ديري هذه حبيتي ديري الاخرى. والكيل اللي حبيتيه، يعني ما اخترتي الكوب او اخترتي بول ولا تاع كديري تاع الشربات دير كيلي به، داك الاختيار يعني انتي واش راكي حابه. هنا انا غير قطرته برك، ما زدتش حاجه. فوالا دوك نديرو الفرينه. درك نبدا نلم بالفرينه. الفرينه ديما تكونوا مغربلينها يعني وديرينها في البيدون تاعكم، يعني واذا ما كانتش مغربله ولا تحركوها برك بالفوي بزاف راح تجيكم مغربله او منخوله داخلها الهواء. فوالا نبداو نديرو هنا من الخميره ما نديروش، نلمو بالفرينه ونشوفو. انا درت كميه قليله برك. فوالا هذه عجينتي، نحاول نحطها غير هاك. نغطيها ونخليها ترتاح، يعني ما راح نعجنوها بزاف، نغطيها غير هكا خفيف. ندو نجيبو هاك ونلموها ونخلوها ترتاح. ها هو القوام تاع العجينه تاعي. انا نغطيها ونخليها ترتاح. هنا بعد ما ارتاحت العجينه تاع الشراك اللي كورتها درتها كويرات بحجم 30 غرام. وهنا الكاكاو اللي راح نكورو. هنايا يعني الفيديو تحذف لي باش نوريكم كيف خدمته.
انا درت 3 كيلات وتقريبا ونصف تاع الكاوكاو مرحي. اذا كان عندك اللوز ديري اللوز. درت نص كيلو تاع السكر وكيلو تاع الماء. درتهم كيلو سكر، نص كيلو سكر وكيلو تاع الماء. درتهم يتغلاو على النار مدة 10 دقائق مع قطرة تاع القارص. هما تغلاو وانا درت عليهم كاوكاو وبقيت نحرك حتى تلمت لي ولات لي عجينه هاك طريه. درت لها شويه من الزهر، تشوفوا كيف تشوفوا معلكه. هنا تبقى في الحشوه تبقى لكم معلكه. ومن بعد ما نحيتها على النار درت لها تقريبا مغرف كبيره تاع الزبده وخليتها بردت. هذه هي العجينه تاعي. هنا دوك نكور 15 غرام. العجينه فيها 30 غرام والحشو تاع التشرك فيه 15 غرام. انا نكورهم ونعاود نرجع لكم. نبدا نخدم معكم حبات. شوفوا الحشو تاعو معلق هايله. نحل العجينه تاعي حتى العجينه يعني ما شاء الله شوف. حاولوا لصقوها لهنايا في البدايه. نضغطوا ضغط حتى تلصقنا العجينه مع الحشو ونبداو نلفو ونحاولوا اذا كاين الهواء نعاودوا نرفعوها بالعجينه ونخرجوا الهواء ورانا من بعد نثقبوها يعني. ونضغطوا ضغط خفيف حتى العجينه يعني تعطيكم الطوع في الخدمه. فوالا نضغطوا هنايا على تحت باش متحلناش وماهيش راح تحل اصلا. نلفوها نخلو ديما الوسط بومبي ونراقبو الحواف. الموي واضحه. حاولوا الجهه اللي غلقناها تحت هي نديروها، اللي غلقناها هي نديروها من تحت ونلفوا الشارك تاعنا بهذا الشكل. واللي ما تعرفش يعني جهه الحبات حبه مفتوحه حبه كبيره حبه صغيره دير بهذه الطريقه. تجيب اي بوشون تاع قرعه تاع الماء وتلفها بهذه الطريقه. تهزها حبتها نورمال وتحطها في السنيوه وتنحي البوشون. فوالا البوشون تكون قلبته برك باهي جايه ساهله تنحو. نزيد نعاود ندير معكم حبه، ندير معكم حبات وشوفوا. نحطها في الوسط هنايا ونضغطو الجهه هذه نخففوها مليح. فوالا ونلفو. حاولوا نضغطوا على ونغلقنا العجين. الوسط بومبي والحواف رقاق. والجهه اللي غلقناها نديروها من تحت. فوالا
قلت لهم اللي ما تعرفش لازم الحبات يجوها كامل كيف كيف عندنا البوشون تحطو بهذه الطريقه يعني باش تسيب تنحو وتسحبتها وتحطها لهنا في السنيوه وتنحو البوشون فوالا وتنحو البوشون بهذه الطريقه بكل سهوله. هاي نزيد معكم يجينا رهيبه ان شاء الله. شوفوا البنات انا نكمل معكم بنات الحبات ونعود نرجع لكم، انتظروني. شو هنايا بعد ما طيبت التشرك ديجا ثقبته درته في فرن على تقريبا 200 درجه، كل واحد على حسب درجه حراره تاع الفرن تاعو. درته 200 درجه حتى يعني دالي اللون الاصفر هذا من تحت، يبقى لك ابيض من الفوق. وطفيت عليه الكميه الكي اللي عطيته لكم اللي وريته لكم هذا كيدير لكم تقريبا 20 حبه. انا زدت ضعفت الكميه خلطها كامل مع بعض جاتني 40 حبه. من بعد نسكروا معكم ونشوفوا النتيجه كيف دايره. كمل معكم التشرك نخطو عليه خفيف برك بكف اليد من بعد نغبروه بالسكر. من بعد نجيب له واحده هنا الخليط هذا ندير فيه ماء زهر وديروا فيه مغرف تاع النشا ومغرف تاع السكر كلاص. اذا ما كانش عندكم نشا ديروا مغرف تاع الفارينه نورمال. نغطس الحبه يعني ما نخليش تطول في هنايا ما نزهر، ونعاودوا نشفوها يعني من الزائد تاع التشماخ ونحطوها في السكر مدة تقريبا 5 دقائق 3-4 دقائق ولا ونحو الحبة ونبداو نضربوا فيها بالعقل هاك يعني منحولهاش كامل السكر تاعها. فوالا يعني ديجا راني حاطه معكم من قبل في فيديو حاطه التشراك. انا كي درت عاودت التشراك خدمت التشراك شاركت معكم الوصفه. فوالا كمل معكم هاد الحبه باش ما نطولش عليكم الفيديو ونكمل حباتي. يعني نخدمهم فوق من تحت. فوالا انا نكمل حبات ونعاود كي يوجدوا نوجدهم نعاود نرجع لكم.